السلام عليكم هوكاجي، اخذت اول درس، انا بلشت طالب نجيب. ماشي، هسه شو بده؟ work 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 work، بيقول لي اشتغل اشتغل. الهوكاجي الثالث بيقول لك اشتغل اشتغل اشتغل. طب شو شغلتك انت؟ بيقول لك لم زبالة. الم زبالة انا يا معفن؟ ولك انت معفن، انت معفن. 痛みを感じろ。痛みを受け取れ。痛みを知れ。痛みを知らぬ者に本当の平和は分からん。世界に痛みを。神羅転生。 My eyes tell me a tale, do you see the road? I never the smoke clear out of my face. And my picture perfect, do I look fine? The Time of Ninja واحد من افضل المابات الموجوده في روبلوكس بخصوص انمي ناروتو. اليوم راح ابدا في اول حلقه، راح نشوف شو الوضع جوا. فيا جماعه الخير، صلاه سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ايش كذا كنت مشترك في القناه، لا تنسى تعمل like هذا الفيديو، انزل تحت سوي لنا like على السريع، خلينا نوصل هيك 200 400 2000 7000 والسيرفرنا بالديسكورد بصندوق الوصف يا جماعه، اللي يحب يدخل عنا نتواصل معه نلعب مع بعض. اهلا وسهلا فيكم، دوروا السيرفر. بدايه على السريع character من هون، create تحت، وبعدين نيجي نصمم شخصيتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا مش هذا، اكيد مش هيك رح تكون الشخصيه. اولا لون البشرة، shit، طلع عندي شوارب زي البسة انا. زي البسة والله. شعر مدرة موجود والله، لا خلي مدرة، خلص قررت على مدرة، شعره اسود اسود 100%. body من فوق تمام، clothing من هون اللي هي الملابس الاواعي. نشوف وش. طب كيف بدي ارجع بالشاشة؟ ايوه ارجع لي بالشاشة من ورا شوي اشوف، خليني اطلع على حالي شوي اشوف اللبسة حلوة في غيرها. احا لا مش هاي طبعا. احا فساتين نسوان، قاعد فساتين نسوان ليش؟ face الوجه، okay تختار العيون. دقيقة نقرب العيون شوي زي هيك. نختار اللون مثلا. بقدرش اختار لون العيون انا ولا شو القصة؟ لازم اقدر اكون بختار لون. حلو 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 حلو، هذا حلو اللون، الشكل عفوا. تمام. طب انا بدي اختار لون للعيون. okay عملت زي هيك انا مثلا، تمام. هل بقدر اني اختار مثلا صح زي هيك؟ لا ما صار اشي. طيب okay man، ما صار اشي. انا بدي اغير لون العيون ازاي؟ اغير لون العيون ازاي؟ بدي اياه احمر. انا حر، انا بدي لون العيون احمر. حدا له عندي؟ ما حدا له عندي صح؟ ما في تغيير لون عيون، ليش؟ ما بعرف. okay faces color بظل لون العيون، شوف كيف بتغير لون العيون زي هيك. ما في احمر؟ why why ما في احمر صديق؟ why you doing this for me؟ اشوف هيك العيون، اشوف هذا. okay خلص خلي اشي، يلا finish finish، يلا رو رو خلص كفاية. okay بيطلع لنا هون قائمة select، نعمل select من هون زي هيك. حاليا عندنا clan وعندنا element وعندنا family. تمام نعمل spin ات، انا معي spin ات، اشوف spin، والله معي spin واحد. يا رب يطلع لي اشي حلو، يا رب يطلع لي اشي حلو. okay كيميمارو، لا بس بس يا زلمة بطلع بوقف هاي هسه يا زلمة، مشان الله يا زلمة، شو الحظ البيض هذا؟ كمان spin. طيب okay نشوف شو بصير معنا clan. يا رب يطلع اشي حلو. بدنا كيميمارو او عائلة اليوتشيها، clan اوتشيها، كيميمارو، اي اشي اي اشي. حلو حلو حلو، خليها خليها هاي كويسة كويسة. element هون عندنا اللي هو عناصر نقدر نستعملها جوا. انا معي عنصر نار هون، تمام. راح اشوف عنصر ثاني، يا رب يطلع لي عنصر هيك، مع اني ما لسه ما بعرف العناصر، ما بعرف شو الحركات، بس يلا شو ما يطلع خير وبركة. okay ثلج، رياح، يلا كويس ماشي ماشي. ال family ايش العائلة هاي؟ مش عارف، ما اغيرها؟ فغيرها مش عارف. خلص go go. صباح الخير يا صباح الخير. okay يا سلام على البداية. tutorial تمام. شو بده؟ talk to the شيكاجي، قصده من هوكاجي هم شكلهم صح. طب انا كيف اعرف مكان الشيكاجي هذا؟ okay خلص، هاي مكان الشيكاجي اللي هو الهوكاجي. خلص انتوا افهموا لحالكم يعني. وهاي الاشارة اللي قدامنا شايفينها، اكيد هذه هي الهوكاجي. تمام راح نروح عليه. okay ال dash حلو، تمام حلو حلو. التنقل حلو عجبني يا جماعة. التنقل قال قصدي ال map نفسه، المجسمات، الرسوميات، ال map مرتب صراحة. هذا بذكرني تقريبا ب Project Style تقريبا يعني. okay بسم الله. ايه ها كيف سويت الحركة هي انا؟ دقيقة شو كبست انا زي الهبل بالغلط؟ شو كبست؟ H B احا. ايش هذا؟ صديق انا قاعد قاعد بكبس عشوائي، ما بعرف شو بصير معي. هاي الكبسة شو بتعمل؟ دقيقة اشوف هاي الكبسة. مش عارف. السلام عليكم صديق، منور اخوي. طيب وشو اللي عبت شكرا هسه؟ C ما شو اللي عبت شكرا ولك يا حيوان يا حيوان؟ طيب شو اللي نط؟ شو اللي صار؟ مش عارف. المهم نطلع فوق. كيف اطلع فوق انا؟ ازاي اطلع فوق؟ المفروض يكون في هون طريق. okay cage of fire room. okay بقول لك هذا cage of fire room. wow شو استبت؟ يا والله طلع في والله بالصدفة اقسم بالله. يلا ماشي، روح روح اقول لك، روح كمل كمل، طلوع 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 لبين ما نوصل للكاجي اللي هو كاجي اللي فوق. بس وين الطريق هسه شباب؟ شباب وين الطريق؟ ليش هيك الغرفة هاي معقدة؟ البناية المبنى هذا لحاله بده حلقة عشان تفهموا يمكن. okay طلعنا طالعين من فوق. السلام عليكم. okay يا زلمة خلاص انا دخت، انا دخت وانا الف. وين الكاجي؟ جوا جوا. انت شو بدك لحقني؟ انت ايش بدك طيب؟ طب بالله عليك ايش بدك يعني؟ خلاص توكل على الله، توكل على الله اخوي، توكل على الله، يعطيك العافية. السلام عليكم. okay الكاجي، ايشي كاجي مزبوط، نفس الاسم نفس الاسم. نكبس على E نشوف، نحكي معه نكلمه. okay شو بده؟ become student، اكون طالب. ماشي انا بدي اكون student. طيب شو المهم هسه؟ talk to ايروكا، visit academy. بدي اتكلم. طب بقدرش انط من هون انا؟ دقيقة شوي، بقدرش انط من هون هيك؟ صديق صديق والله انا نينجا يعني، المفروض اني اقدر اني اطير واروح واجي. ليش الحياة العاطلة؟ والله في باب هون، تعالوا. ايروكا sensei اتوقع بدي احكي مع ايروكا، بس ايروكا وين بيكون؟ اين يكون ايروكا؟ مش عارف. اذا ما كان بهذا المكان طالع من الباب ولاغي المقطع كلياته من الاخر يعني. وكل هاي بناية بدي امشي فوقها. يلا اختصار سريع. ايروكا sensei، هاي والله ايروكا. okay السلام عليكم ايروكا. ايروكا okay take first exam، اعطيني اول امتحان. yes okay اعطيني اول امتحان. okay خلينا ندخل. ايه ايه على الورق هذا. طب انا مش دارس والله، ما انا دارس، ما درست على فكرة. what is chakra؟ بقول لك شو هي الشاكرا؟ physical energy، طاقة فيزيائية. spiritual energy، طاقة روحية. خلص special، كجميع ما ذكر. select all. what are the five basic element nature؟ بقول لك الاساسيات، اساسيات شو اسمهم هذول؟ العناصر الطبيعية زي النار وال wind والرياح. طب هذول كلياتهم عناصر طبيعية. fire wind lightning، يلا هذول هم. تمام. في اساسيات. what are the three types of jujutsu؟ فوجيتسو، لا مش نينجيتسو، جينجستو، جينجيتسو وتايجيتسو، هذول هم. تمام. What are the top 5 countries in the ninja world? Land of sound, land of sky, land of the snow. يلا أول واحدة مع الله، مع الله. Who are the creators of the time of ninja? شو بعرفني مين صنع ال map؟ أنا شو بعرفني مين صنع ال map؟ أنا شو دخلني؟ نجحنا؟ نجحنا؟ لا والله. والله رسبنا يا جماعة. لا شو leave exam بدي، طب أنا بدي أعيد، أنا عايز أعيد. طب أنا بدي أعيد، كيف أعيد هسه؟ مش عارف. okay طلعني مرة ثانية من هون، طلعني الله لا يوفقكم هيك أسئلة. جابوا الأسئلة من برا الكتاب يا جماعة، مع إني جاوبت صح ترى، مع إني أنا جاوبت صح على فكرة، بس مع هيك إيروكا sensei رسبني بالامتحان. okay okay تمام، هذا الجواب صح. الجيجيتسو ابصر شو هذول مزبوطين. okay خلينا نشوف هذول. earth fire lightning land water of the wind wind. okay خلينا نختار النص بعدين اول واحد. والله نجحت. what what والله نجحت والله، اقسم بالله الدراسة مفيدة يا جماعة، مع اني انا ما درست بس يلا ماشي. okay اطلع برا، اطلع برا. okay وين نروح هسه؟ talk to ايروكا. ايروكا sensei السلام عليكم اخوي. ايروكا راح تجلطنا تشيلك انت، صرت level 2 انا. ايروكا sensei السلام عليكم اخوي. okay take first. okay exit exit exit. اعطاني مهام هون. subjects of log، مش فاهم اضرب مين يعني. okay اضرب هذول يعني. use of 3 jutsu، تمام. use of 1 chakra foot، chakra foot انا بتذكر shift كانه. okay shift زي هيك تكبسها. طبعا في تحكم للجوال يا شباب عشان تطلع زي هيك. okay وتنزل امور تمام. طب انا استعملت chakra foot، شو اسوي هسه؟ طيب والله العظيم اني استعملتها اقسم بالله، ليش ما حسب لي انه انا استعملتها؟ تمام okay okay شيل شيل ال shift. okay خليني افتح ال inventory. معقول اعطوني اشي؟ يعني لازم يكون معطيني اشي، مستحيل انه اكون ضايع. okay اعطوني هذا زي هيك equip. تمام تمام تمام، اعطوني equip هذا، اعطيني هذا الدرع اللي انا مش عارف شو فايدته اساسا. تمام، واعطيني البوكسات عدم مؤاخذة يعني اذا في مجال تعطيني راح في راح اشي راح مش عارف شو هو. المهم المهم في اشي راح مش عارف شو هو. طيب هسا شو بدي عنا هون؟ شو لازم نسوي؟ use 10 shuriken. okay 10 shuriken اللي هم هذول اللي بنرميهم نحن الكنايات، بس اعرف كيف ترموهم بالاول. okay هي رميت وحده، ثنتين، ثلاث، اربعة، يلا حلو خلصنا منها تمام. use 3 jutsu. jutsu اتوقع انا معي jutsu اتوقع. شو هذا؟ دقيقة شوف. skill tree، skill tree يمكن general clans elements. تمام انا معي الرياح والارض. كيف ارض؟ كانت معي نار على فكرة. okay افعل حركة يعني. okay تمام، set key خليها حرف ال Z مثلا. okay تمام، حرف ال Z اشوف. okay استعمل jutsu، استعمل jutsu، نعم صحيح. كيف بعبي تشكرة طيب انا؟ ازاي اعبي التشكرة؟ والله ال map يعني مش سهل يا جماعة. okay هاي تشكرة B. okay Z كمان مرة. okay تمام. شو ال jutsu الخايس هذا؟ jutsu الارض خايس رسميا شكله. من اولها بحكم عليك انا. 3 ثواني، ثانيتين، ثانية. okay تمام تمام، خلصنا 3 مهام. ضايل هاي اللي هي sub شو؟ Subjugate 5 of log. شو يعني؟ قصده اني اكسرهم؟ اكسرهم. okay okay اكسرهم. okay تمام، كسر لي هذول زي هيك 5 منهم. easy يا عم، يا عم easy يا عم. تعال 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 يا عمي تعال. 1 2 3 4، ايوه اديله. 1 2 3 4، ايوه اديله. 1. ايوه خلص خلص يا عم، خلص خلص. انت بتضرب بعد ما خلص. ايش الكاجي؟ نروح نحكي مع الهوكاجي. بدي اقضيها رايح جاي رايح جاي. انا طيلي طيلي فوق. لا لا لا، لا توقع، لا توقع زي الاهبل. ولا حط لي shift اللي هي تبعت شكرة، وانطلق انطلق عبر البيوت وعبر المنازل وعبر كل شيء. okay يا حبيبي يا حبيبي انا، ايوه نط لي زي هيك. تعال تعال تعال. okay السلام عليكم هوكاجي. اخذت اول درس، انا بلشت طالب نجيب. ماشي هسه شو بده؟ work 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 work، بيقول لي اشتغل اشتغل. الهوكاجي الثالث بيقول لك اشتغل اشتغل اشتغل. طب شو شغلتك انت؟ بيقول لك لم زبالة. الم زبالة انا يا معفن؟ ولك انت معفن. انت معفن. ال trash صح؟ والله هذول هم. والله صار ساعة بدور قاعد، مش انه ساعة، ساعة زمن يعني، قصدي انه ساعة صيغة مبالغة يعني، انه جد صار لي 5 دقايق. هذا منشال كمان. اهلا وسهلا والله، يا اهلا وسهلا. وانا قاعد بدور اخر الدنيا عند الجسر لقيتهم بالطريق. حلو حلو كثير والله قاعد يصير معي انا. ايه ايه، في واحد هجم علي ما بعرف شو بده. okay تعال تهجم علي، تعال خذ هاي. ليش ما اشمعنى انا، اشمعنى انا باكل الضربة وهو لا يعني؟ ليش؟ اعطيني سبب واحد بس. تقنيتك فاشلة اخوي. PvP. اصلا مش فاتح PvP يا معفن، لساتني انا ضعيف، لساتني noob. بس ليش بنضرب منك؟ ما بعرف، انت اقوى مني يعني؟ طب خذها اشوف. ما بنضرب يا جماعة، ما انضرب. ليش؟ ليش ما انضرب؟ ليش؟ ها فهمني ولا ليش؟ تعال. هاي زبالة، انا مش فاضي، بكفي من اول ما دخلت ال game وانا بلعب بزبالة. بنظف زبالة حرفيا، بس بقدرش اني اقتله، ما بقدر اني اضربه نهائيا اساسا. يلا اقلب وجهك، اقلب وجهك. مين هذا؟ هو في تقنية، انساك منه. مين هذا انت؟ Talk to اكيغومي. انت شو بتشتغل بالحياة؟ شو بتعمل؟ Find the valley of the end. تمام. Defeat one tailed ناروتو. بدي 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 بدي. ما هو الحمار اللي غادي يتركني بس بحالي. Exit. طيب exit. ما بقدر العب هاي المهام حاليا. بقول لك ليش؟ لاني level ي ضعيف شوي. والله في هزيمة بوسات وناروتو وذيل اول. فيا جماعة شو رايكم نكمل بال map؟ اكتبوا لي بالتعليقات تحت. انا بنهي المقطع هون، هذا كانت جولة استكشافية بال map بس عن ناروتو. فبصراحة انا عجبني الوضع، فاذا حبيتوا بنكمل فيه بنكمل وبنلفل وبنجيب قدرات ان شاء الله. فهذا مقطعنا كان اليوم يا جماعة الخير، شوفوا فيديو احسن من هيك، والسلام عليكم.